شركة نسر الشرقي للصناعات الهندسية والتأليف الحديث تقدم النهاردة ماكينة تعبئة حبوب والحبيبات في أكياس أوتوماتيك موديل 902. ماكينة سهلة بسيطة الاستخدام، بتشتغل على كهربة البيت العادية 220 فولت، مبتحتاجش أي تجهيزات، مبتحتاجش كمبرسور هواء. كل ما عليا إن أنا بحط الفيشة في الكهرباء بتاعتها وببدأ في الشغل على طول. الماكينة بتعبي معايا زي ما قلنا الحبوب والحبيبات واللب والتسالي والسكر الصوابع والنسكافيه، بتعبي معايا منتجات متعددة. كل ما عليا ان انا زي ما قلنا بركب الرول بتاعي شفاف او زي ما شايفين شفاف او مطبوع على حسب ما انا عايز، واعبي المكنه بالمنتج اللي انا عايزه من خلال الادوس اللي فوق المكنه زي ما شايفين، وابدا في تشغيل المكنه. المكنه شغاله بنظام الاكواب الحجميه زي ما هو واضح عندنا. نعبي النهارده لب، بنعمل تجربه على اكياس لب. دي عينات الاكياس اللي بتعملها المكنه. ده كيس كمون مطحون زي ما شايفين. المكنه بتديني الحام سنتر، لحام الظهر ومن فوق ومن تحت عشان يبقى شكل الكيس زي ما احنا شايفين كده اهو. ده كيس اللب اللي احنا بنعمل عليه العينه النهارده التجربه. نبدا نشغل المكنه بعد ما ظبطناها من خلال زرار ستارت. طبعا المكنه سريعه جدا، متاخدش معايا اي وقت في التعبئه، بتوصل لحد 30 كيس في الدقيقه. وادي دي الاكياس بتاعتي، اكياس اللب اللي احنا بنعبيها النهارده. المكنه مقدمه عليكم من شركه نسر الشرقي للصناعات الهندسيه والتأليف الحديث، شرح ادم محمد.